يا صباح الفل. النهاردة طالعة أكلمكم في موضوع الراجل بيشوف الخيانة من وجهة نظره ازاي. تمام؟ هل بيشوفها زينا؟ لا. احنا الخيانة بتتعلق بينا بالمشاعر والحب، وازاي الشريك ده عمل كده وهو بيحبني والكلام ده. لان احنا يعني الست بتحب عن طريق الكلام، فالكلام والاحساس والمشاعر والحاجات دي، غير الراجل خالص. الراجل افعال. الراجل عنده فعل الخيانة ده ممكن يبقى بيحب مراته، ممكن يبقى بيحب مراته طبعا. ويخون. هو بيبقى شايف ان فعل الخيانة ده يعني عادي، ممكن يروح يعمل الفعل ده من غير اي مشاعر، هيعمله ويرجع وكأنه بياخد بريك وراجع تاني. طبعا انا مش ببرر، انا بس عايزة اشرح لكم الموضوع وكأننا بنشرحه، يعني عشان تبقوا عارفين قلب الحدث، عشان الست اللي بتتعرض لحاجة زي كده تبقى بس فاهمة الدماغ اللي قدامها. طيب ايه اللي بيخلي الراجل يخون؟ يعني هو خلاص قام بالفعل ده رغم انه بيحب مراته وولاده مثلا، وراح خان ورجع. في اسباب، طبعا في اسباب. اول سبب الراجل اللي ما كملش حاجات كتير قوي في حياته، يعني ما نجحش في شغله قوي، ما لقاش نفسه قوي. ده بيبقى عايز يعني وكأنه بالخيانة دي بيكمل حاجة جواه مش كاملة. دي اول جزئية. الحاجة التانية بيبقى معتقد انه بفعله للخيانة دي هو عنده القدرة انه يخفيها تماما، عمرك ما هتعرفي. قادر يتستر عليها ويعني ومن البلدي كده هيفلت من العقاب، انت مش هتعرفي، ولو عرفتي مش هتعملي حاجة. ده اللي بيخون واللي بيفضل مستمر على فكرة. خلاص هو آمن العقاب، انت مش هتاخدي اي موقف. تمام؟ الحقيقة التانية دي الستات اللي قدرت تاخد مواقف، ومش بقول من أول مرة طبعا، يعني في من أول مرة وفي من تاني وفي من تالت، بس قدرت تاخد موقف وحددت له إنها مش هتستمر تجاه الفعل ده. هو لو راجل كويس فعلا بيبتدي خلاص، عقله الباطن بيقوله لا، ألارم كده، عملت كده هتخسر البيت والأسرة دي. ففعلا بياخد اللي هو ايه، حذا بقى الناس اللي عارفة أهدافها ايه. آه، اهداف الراجل ايه لما نيجي نقولها، اللي هي اللخبطه في اهدافه بتخليه يخون. ايه هي اللخبطه في اهدافه؟ اهدافه الحياتيه اللي هي اول حاجه علاقته بربنا، بيته، نمرة 2 3 عمله. لو الراجل العلاقة دي مش مظبوطة ومش مترتبة عنده صح، بيخون بمنتهى السلاسة، لأنه تجاه ربنا العلاقة مش أحسن حاجة، تجاه أسرته العلاقة برضو عادية زيها زي أي حاجة. وبالتالي بيخون بمنتهى السلاسة. في سببين تانيين ناقصين، سبب ليه علاقة بيكي اللي هو ايه؟ الفتور اللي بيحصل بعد الجواز. احيانا خلاص الست بتبقى عندها فتور، بقى الشعلة ما بقتش موجودة، الحياة بقت مملة وروتينية، وخلاص هي مهتمة بالبيت والأولاد والمشاكل. في جزء صغير، وده مش لوم، بس جزء صغير انتي مسؤولة عنه. اخر حاجة، مش انتي بقى، فعل الخيانة ده دايما اللي بيقوم بيه ست برضو، يعني اللي بتتخان ست، واللي بتخون مع الراجل ده ست. فدايما في ستات بيعجبهم قوي الراجل لما يتجوز، وكأن الراجل لما يتجوز ده لما يقولها كمان انا بحب مراتي بقى عليه سكر، وكأنه بقى تحدي. الاسباب دي من اهم الاسباب اللي بتدفع او بتخلي الراجل يخون ويستمر في الخيانة. ست مباحة، آمن من العقاب، ترتيباته مش مترتبة، مش حاسس بنجاحات في حياته. كل دي بتدفع الراجل انه يخون. وكمان ممكن يخون وبيحب مراته، بيعمل كده وهو بيحب مراته. والحقيقة ده ألارم للرجالة، لان حاليا موضوع الخيانات كترت قوي. فياريت يا ريت يعني ناخد بالنا، لان الاسره دي اعتبار مهم. تاني حاجه ليها قدسيه طبعا بعد علاقتك بربنا. نعمل حلقه تانية بقى ليه الست بتخون ان شاء الله المره الجايه.